رب يا رب. خمس مرات. هتاخد الباص 5 مرات رايح جاي بسرعه وهو ماشي. هو ماشي. هتصور بقى يحيى. لا خد تعالى عايزك تمشي. هننزل على الروم الأبدية. يلا هتنسحب؟ يابا هتنسحب ولا ايه؟ طب 20 جنيه بسرعه. 20 جنيه خد. يلا اخر حكم. اخر حكمين ها؟ شوف كام ورقه. طب شوف. يا ابني شوف. انا واقف عليها بخساره 40 جنيه بس يا مصطفى لحد دلوقتي. عليك يا شيخ. انت والقرايب. احنا كنا عاملين 150 حكمه قبل كده. لا عليك انت ويا حسن. يا حسن ارفع ايدك فوق كده. هو ده يعني؟ هو ده حبيب قلبك. طب هو ممكن يجي باحترام. تعالى يا حسن. تعالى يا حسن. يلا انت عشان بخاف منك. دي رجال كماندو 20 جنيه يا يحيى. تعالى يا حسن يا حبيبي. لا يابا ما خدهاش. يلا زي ما صاحبك دفع. يلا مين قالي؟ ده محمد عصام اللي هيلبسنا. يا ابني ما تقولش بقى. ماليش دعوه. يلا يلا اخر واحد. ايه ده يا ابني انت بتعمله ده؟ ماليش دعوه. الشاشه هتتكسر. وريني انت. انا تعالى ما تخافش يا استنى. تعالى. ايوه. يا يحيى. ايه مطور اهو. ايه. خدها. بص يا خالد تاكد لنا سكه ازاي نمشي في الريحه مع صاحبي. لا مش لصاحبه. مفيش لصاحبه. هو ده يا عم. هات اي حاجه حلوه نمشي في الرحله. بس كان زي البيبسي. كان زي بقى كيس شيبسي اللي يجي بقى اي حاجه. صح كده؟ هو ده اخر واحد. يا يحيى لا انا مش ناسي ال 20 جنيه. هي فين؟ الأولى فين؟ يلا شهبروزه. واحده الخليجه وواحده الكيان. ماشي كده ماشي. هات يلا. كان زي 15 جنيه فعلا. خد يا خد. شكلك مش عايزاها صح؟ مش عايزاها شكلك. كيان خدت واحده اهي. مالك انت يا كوكو دي؟ طالعين بخساره احنا الرحله دي. بس واحده يا شيخ حسن. فاضل واحده؟ فاضل ايه بجد؟ لا لا يا حسن تعالى ريحونا. تعالى ده. طب خد يا مندو. ده الحسن. ولا انا يا باشا. انا يا باشا بص حبايبي انا محدش يوم بيوم. انتوا كل ده بتدوروا على حاجه حلوه مش 20 جنيه. حسن ستوب. تعالى. خد عليه. خد يا حسن. تعالى يا حسن. خد يا ابو علي. خد يا ابو علي. خد يا ابو علي. عاوز من 20. انت كنت المفروض كسبت ولا هات 100 جنيه. حسن ما تعملش حوار يا حسن. خد يا حسن. 20 جنيه. وحياة شنبك لا تيجي. خد. تعالى يا حبيبي. 20. مش تعمل بتاص. 20 جنيه. انت جايب شنطة فلوس ولا ايه بتدور؟ زغرت في الميه يا حبيبي. معلش تعالى. انت راجل خدمت العسكريه. خد يا حبيبي تعالى. مفيش الا تتصرف يا باشا وقال لك ورقه ايه؟ لا ما هو ده اللي فاضي. صلى على النبي. ادفع 15 جنيه اللي هو ولا تزغرط. هات 15 جنيه.